سمع الثانيه، سمع الثانية ما عمرك هي ما سمعتي. الا كنتي انت هو مول الطوموبيل، انا مول الطوموبيل، وكنا غادي نديبلاصاو ونمشيو لشي بلاصة، وجيتي عند واحد السيد قلتي له الله يخليك سوق بينا، انت مول الطوموبيل وعطيتي لواحد السيد يسوق بكم ومشيتو شديتو الطريق. الا قدر الله وطرات شي حادثه وانت او لا داك السيد اللي سايق هو اللي دار المشكل، هو السبب، يعني la faute فيه هو ما كيتعوضش وانت ما كتعوضش والناس اللي معاكم كيتعوضوا. اسمع مزيان وغادي نشرح لك كل حاجة علاش وهادشي كنهضر معاكم راه في القانون. اسمع، هاد نرجعوا للحالة الاولى. الا كنت انا مول الطوموبيل وانا سايق، فاش كطرى الله يقدر الله شي حادثه، فاش كنهضروا على حادثه اش كنقولوا؟ ضربتي طوموبيل فيها ناس، ضربتي poteau، ضربتي حيط، ضربتي دار، ضربتي البلاكه ديال l'autoroute، ضربتي البلاكه ديال ال péage ديال l'autoroute، دخلتي في فاش دخلتي في شي بقرة في الطريق، هادو هما.